وش المزايا والعيوب في الأوبو رينو 5 برو 5G والسامسونج جالكسي A72 والسامسونج جالكسي M62؟ ثلاث أجهزة، منهم اللي يعطي 5G ومنهم اللي يعطي بطارية مجنونة ومنهم اللي يعطي توازن كويس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. ثلاث أجهزة في هذا الفيديو، أكيد بتكلم براحتي، بقول لكم المزايا وبقول لكم العيوب، والله يعين الشركات علي. الفكرة من وجود هالثلاث أجهزة أنه تعطيكم خيارات مختلفة، بعضهم لهم مزايا وكلهم لهم عيوب. خلوني أبدأ أول شيء بالأوبو رينو 5 برو 5G. بسم الله. يجي بتصميم زجاجي مع إطار مصنوع من الألمنيوم، الجهة الخلفية تجي باللون الفضي المموج، ومع تحريك الجوال تعطي ألوان عديدة زي الأصفر والزهري أو حتى الأزرق. أيضا في الزاوية يجي مستطيل طولي مع بروز بسيط يحتوي على الكاميرات الخلفية. الجهة الأمامية أكثرها شاشة، والشاشة نفسها منحنية، وأيضا تجي بثقب دائري يحتوي على الكاميرا الأمامية. الجوال سماكته 8 ملم ويعتبر مناسب خصوصا في استخدام اليد الواحدة، وأيضا وزنه حوالي 200 جرام ويعتبر منطقي على أعتاد الجوال. المعالج هنا الكوالكوم سناب دراجون 865 ب8 أنوية، يدعم تصنيع 7 نانومتر ويدعم تقنية ال 5G. والمعالج الرسومي هو الأدرينو 650. واتكلم على بطارية بهالجهاز 4500 ملي أمبير ومقسومة لجزئين، بجيكم فيها وبجيب لكم كمان ليش مقسومة وش القوة اللي تجي مع هالوضع. بس انتقل لاختبار جيك بنش 5 واقول انه عطى هالجهاز 921 نقطة في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 3131 نقطة. وقدامكم مقارنة بينه وبين هواتف أخرى من نفس هالفئة. في تجربة لعبة ببجي اشتغلت بسلاسة ممتازة على إعدادات الإكستريم مع تفعيل خاصية الاتديار، يدعم نمط الجيم سبيس واللي من خلاله يمكنكم من زيادة أداء الجهاز والإطارات. أيضا يوفر 3 خيارات لتحديد مستوى الأداء بحسب حاجتكم. في بطاريتين كل واحدة 2250 ملي أمبير، والسعة الإجمالية حسب ما ذكرت قبل شوي 4500 ملي أمبير. تدعم تقنية الشحن السريع بقدرة ال 65 واط باستخدام تقنية السوبر فوك 2.0. بحسب أوبو هالتقنية بتشحن لكم الجهاز من 0 إلى 100% خلال 35 دقيقة بس. الشاشة 6.5 إنش بدقة الفول اتش دي بلس، وهي أموليد. الشاشة تمثل 92.1% وتجي بأبعاد 20:9 وتدعم تقنية ال HDR 10 بلس. أيضا الشاشة تيجي بتردد 90 هرتز، وتردد اللمس يصل إلى 180 هرتز. وللتوضيح، تردد الشاشة بيعطي نعومة وسلاسة أفضل في استخدام، وتردد اللمس بيعطي استجابة عالية. 4 كاميرات خلفية. الأساسية 50 ميجا بكسل تعطي زاوية 84 درجة، وتجي بمستشعر سوني IMX 766. وأحد مزايا هالمستشعر أنه يساهم في تحسين قدرة سحب الإضاءة للحصول على الصور أوضح، بالذات في التصوير الليلي. الكاميرا الثانية عريضة بدقة 16 ميجا بكسل، الثالثة بدقة 13 ميجا بكسل، الرابعة 2 ميجا بكسل، والكاميرا الأمامية 32 ميجا بكسل. في تجربة التصوير في العدسة الأساسية الجودة والتفاصيل جيدة، سحب الإضاءة مرضي والألوان مشبعة وحارة في أكثر الظروف، وهذا الشيء يعتمد على نظام معالجة الصور في الجوال. في الزاوية العريضة جدا العدسة تعطي زاوية 123 درجة، والتفاصيل اللي يقدمها جيدة ومقاربة إلى حد كبير مقارنة بالعدسة الأساسية. أيضا الألوان تختلف وتعتبر أبرد شوي. يدعم التقريب الحقيقي لمرتين بنتائج وتفاصيل مرضية، وبرضه يدعم التقريب الرقمي حتى 20 مرة. والجودة كالعادة حتنخفض بشكل كبير لأنه يعتمد على البرمجيات في هالتقريب. في تصوير البورتريه التخبيش والعزل متذبذب، لكن غالبا النتائج حتكون جيدة جدا ومرضية، ومجملا تؤدي الغرض. في التصوير الليلي النتائج متذبذبة وبرضه التفاصيل ما تكون واضحة، لكن سحب الإضاءة جيد ومجملا مرضية وتؤدي الغرض. يدعم تصوير الفيديو بدقة ال 4K و60 إطار في الثانية، ويقدم جودة وتفاصيل جيدة جدا، لكن الاهتزاز في بعض الظروف يعتبر عالي خصوصا مع المشي. يدعم نمط الالترا ستدي الثبات العالي اللي يقلل الاهتزاز أثناء الحركة، ولكن هنا الدقة حتكون 1080 و60 إطار في الثانية. في التصوير الكاميرا الأمامية النتائج اللي يقدمها ممتازة وجيدة جدا، والألوان فيها مائلة للحرارة. وفي البورتريه العزل والتخبيش جيد، ومجملا النتائج مرضية. الذاكرة العشوائية 12 جيجا، والسعة التخزينية 256 جيجا. يدعم تشغيل شريحتين وما يدعم التخزين الموسع، يعني ما يقبل كرت المايكرو اس دي. النظام التشغيلي اندرويد 11 بواجهة الكلر او اس 11.1. واجهة تعتبر خفيفة وسهلة في الاستخدام، وتدعم متجر تطبيقات جوجل بلاي، ومتوافقة بشكل كامل مع خدمات جوجل. الجوال يدعم البلوتوث 5.2 والواي فاي 6، واللي راح تستفيدوا منه لو كان جهاز الراوتر عندكم يدعم واي فاي 6. برضو يدعم خدمات الدفع اللي تستخدم تقنية NFC.
Oppo Reno 5 Pro 5G يمتلك مستشعر للبصمة مدمج في نفس الشاشة ويقدم استجابة وسلاسة عالية، وبرضه يدعم فتح القفل باستخدام الوجه ولكن صورة وليس 3D، وكالعادة أذكر أنه لا ينصح بها لأنها غير آمنة. الصندوق يجي فيه غلاف شفاف وشحن سريع وكيبل شحن، ومن ناحية السعر فتقريبا 2799 ريال وقت ما سويت هالفيديو، والعملات الأخرى أمامكم على الشاشة. من ناحية الإيجابيات، واحد من أجمل الهواتف تصميما لهذه السنة من أوبو، وفعلا في جهد كبير من ناحية التصميم، سلاسة عالية في الاستخدام وأداء عالي في الألعاب، بطارية جيدة مع دعم شحن سريع بقدرة ال 65 واط. الأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل بهالجهاز، أولا الشاشة لو رفعوا شوية تردد، يعني جيبوا ال 120 هرتز، أوبو ما شاء الله يمديكم. أيضا لو قلنا مقاومة الماء والغبار فما هي موجودة بمعيار رسمي، وبرضه لازم أقول من ما يدعم كرت الذاكرة الخارجي، فهنا معليش كرت المايكرو SD يا جماعة مهم لبعض المستخدمين، فلا تحرموا أحد منه إذا بالإمكان وضعه. ومن جهاز الأوبو رينو 5 برو 5G أنتقل للسامسونج جالكسي A72، مو نسخة ال 5G، النسخة العادية، فهنا حننزل بالسعر تقريبا 1000 ريال. ومنها أقول عن الجهاز إنه أكثر مواده مصنوعة من البلاستيك، والجهة الخلفية مطفية، وتصميم الكاميرات الخلفية جاي بشكل طولي وبارز. الواجهة الأمامية أكثرها شاشة وتجي بثقب دائري يحتوي على الكاميرا الأمامية. الجوال سماكته 8.4 ملم ويعتبر عالي شوي، ومن ناحية الوزن أكثر من 200 جرام بشوي. المعالج الكوالكوم سناب دراجون 720 جي فهو أقل من المعالج اللي في الأوبو، والمعالج الرسومي هو الأدرينو 618. فاختبار الأداء أكيد بيعطيني أداء أقل من أوبو لأنه المعالج أقل وأيضا السعر أقل، يعني واضحة. ففي الجيك بنش 5 عطى 453 نقطة في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة عطى 1560 نقطة. وقدامكم مقارنة بينه وبين هواتف أخرى من نفس هذه الفئة. في تجربة لعبة ببجي اشتغلت بسلاسة جيدة جدا على الإعدادات العالية، وبرضو الجوال يدعم ميزة جيم بوستر اللي تحسن تجربة الألعاب مع تقديم أدوات عديدة زي معرفة حرارة الجوال، التقاط وتسجيل أسلوب معين للعب. البطارية هنا 5000 ملي أمبير، وترى هي مو أقوى بطارية في الفيديو، لا في أعلى من كذا. أما الشحن ف25 واط فقط. ما أدري ليش سامسونج وأبل خلاص بدأوا يتكوا على مسألة الشحن السريع، يحددوها يا 20 يا 25، فما أدري ليش. وهنا من 0 إلى 100% خلال ساعة و27 دقيقة بيتم شحن البطارية. حجم الشاشة 6.7 إنش بدقة الفول اتش دي بلس ومن نوع السوبر أموليد. الشاشة تجي بأبعاد 20:9، معدل تحديث 90 هرتز، حيقدم نعومة وسلاسة أفضل في التنقل بالنظام أو حتى في الألعاب لو كانت تدعم هترد. الجوال يمتلك 4 كاميرات خلفية، الأساسية 64 ميجا بكسل، الثانية عريضة جدا 12 ميجا بكسل، الثالثة 8 ميجا بكسل، والرابعة 5 ميجا بكسل، والكاميرا الأمامية 32 ميجا بكسل. في التجربة حقة التصوير العدسة الأساسية عطت نتائج بين الجيدة جدا والجيدة، الألوان باردة والتفاصيل وسحب الإضاءة تقريبا يؤدي الغرض واعتبره مرضي. ودكم حطهم جنب بعض. اوكي، هذه صورة بالأوبو رينو 5 برو 5G، وجنبها نفس الزاوية ولكن من ال A72. لحظة عذرا، هذه كانت بالM 62، فلا بالA72 الحين. في الزاوية العريضة جدا العدسة تعطي رؤية 123 درجة، والتفاصيل والجودة مرضية، وتختلف حسب الظروف معالجة الصورة في الجوال. يدعم التقريب الحقيقي ل3 مرات ويقدم نتائج جيدة، ويدعم التقريب الرقمي إلى 30 مرة، وكالعادة الجودة حتنخفض بشكل كبير لأنه يعتمد على البرمجيات. في تصوير البورتريه الجودة مرضية والتغبيش والعزل جيد ويؤدي الغرض، وللتوضيح قد تختلف النتائج بحسب الظروف والإضاءة. يدعم تصوير الفيديو بدقة ال 4K و30 إطار في الثانية، يقدم جودة مقبولة في الألوان وباردة شوي، والاهتزاز عالي نوعا ما. وبرضو الجهاز يدعم نمط السوبر ستدي اللي حيساند في تثبيت الصورة وإعطاء لقطات أفضل مع الحركة. ولكن هنا نتكلم على التسجيل بدقة 1080 و30 إطار في الثانية. أذكر بأنه هذه هي الدقة الأفضل لكثير من المستخدمين، إلا المحترفين ال 4K يمكن يحتاجوه، فيمكن 1080 أمورها زي الفل على هالجهاز زي كل الأجهزة اللي جت في هالفيديو. تصوير الكاميرا الأمامية يقدم نتائج مقبولة، ويوجد تنعيم بسيط على البشرة، وفي البورتريه عزل مقبول نوعا ما، والنتائج تؤدي الغرض. وطبعا النتائج قد تختلف بحسب الظروف. الذاكرة العشوائية 8 جيجا بايت، والسعة التخزينية 128 جيجا بايت، ويدعم تشغيل شريحتين أو شريحة وكرت المايكرو SD. ليش؟ يعني إيش اللي قاعد يصير مع ال 71 و 72 بينهم، ونفس الشيء اللي صار ما بين ال S20 وال S21؟ ليش قاعدين تقللوا موضوع شرايح وتقللوا موضوع الدعم حق كروت الذاكرة يا سامسونج؟
فهنا عرفنا انه المفروض ال 52 وال 72 يجوا بنفس اللي جت في الموديلات اللي قبل، شريحتين مع كرت ذاكرة. ليش تشيلوها؟ حتى لو لقيتوا من بياناتكم يا سامسونج انه مو كثير من المستخدمين يستخدموا هذه الميزة، اذا في مجموعة منهم يحتاجوا هالميزة لانه تم استخدامها. اضيفوا الى ذلك لا السعر نزل ولا حتقدروا تقنعوا انه المستخدم من سلسلة الA يروح للM لانه صارت هي تدعم شريحتين كرت ذاكرة. مو حلوة الحركات ذي. حددتوا شيء ومشيتوا فيه في السلسلة، استمروا عليه. ولا يا جماعة ايش رايكم اللي قاعدين تشوفوا؟ ايش رايكم؟ معي حق ولا لا بالعصبية ذي؟ النظام التشغيلي هو الاندرويد 11 بواجهة الون يو اي 3.1 غنية عن التعريف، واحب اذكر انه سويت فيديو تفصيلي عنها وموجود في الوصف. ايضا الواجهة تدعم متجر جوجل بلاي وخدمات جوجل بالكامل، فكل اجهزة هالفيديو تدعم الخدمات حقات جوجل بالكامل. الجوال يدعم البلوتوث 5 والواي فاي بالتردد الثنائي، ويدعم خدمات الدفع اللي تستخدم تقنية NFC. الجالكسي A72 يمتلك مستشعر البصمة مدمج في نفس الشاشة، ويقدم استجابة وسلاسة عالية. برضو يدعم فتح القفل باستخدام الوجه ولكن صورة وليس 3D. محتويات الصندوق غلاف شفاف، شاحن سريع وكيبل شحن، وتعتمد المحتويات من دولة إلى أخرى. وزي ما ذكرت في البداية السعر أقل بحوالي 1000 ريال، فهنا الجهاز ب 1699 ريال وقت ما سويت هالفيديو، والعملات الأخرى أمامكم. الإيجابيات: تصميم جميل وخصوصا اللون الخلفي يجي مطفي. تجربة النظام والألعاب كانت جيدة جدا. البطارية تعتبر كبيرة بس ما تدعم الشحن السريع جدا، تدعم الشحن السريع اللي هو 25 واط بمسمى سامسونج. أداء الكاميرات يعتبر جيد على هذه الفئة. الحين بقول شيء يمكن يخلي كثير من اللي يفكروا بالA 72 يتركوا وياخذوا الA 52. من الاشياء اللي لقيتها غلط في الجهاز والفريق كله لقاها غلط، تردد الشاشه هنا 90 هرتز، تمام؟ ترى اخوه الاصغر الA 52 تردد الشاشه 120 هرتز. كيف؟ ما ادري. ليش يا سامسونج؟ ما ادري. واكيد الموضوع الثاني اللي ذكرته قبل شوي انه ما يدعم شريحتين مع كرت ذاكره، الامر اللي كان موجود في الA 71. ونسخه ال5G يمكن لاحقا اجربها لو نزلت عندنا بشكل رسمي، ولكن اول ما جاء ال72 جبته وسويت لكم هالفيديو، فكل لايك اشكركم عليه. اوصل الحين معاكم للM62 اللي لو كملتوا الفيديو بتلاحظوا انه في شيء غلط قاعد يصير. فاولا خليني اوضح لكم السعر. 1399 ريال سعر هذا الجهاز وقت ما سويت الفيديو، واسعار الباقي امامكم على الشاشه. وبطارية 7000 ملي أمبير. البصمة في زر التشغيل يعني عادي، ما جت في نص الشاشة. مع فرق السعر ومع 7000 ملي أمبير بطارية مع شريحتين وكرت ذاكرة، ليش؟ الام كيف يصير أحسن من الA؟ ما أدري. لا ويمكن تجي منه نسخة 5G. المهم خلينا أبدأ بالتصميم والمراجعة. هالجهاز مواده مصنوعة من البلاستيك، الجهة الخلفية تجي مخططة وأكثرها تجي باللون الأخضر. بصراحة التصميم ما عجبني مرة، ذكرني بهواوي. وأيضا الواجهة الخلفية تجي بحواف مائلة مع مربع في الزاوية اللي ذكرني بهواوي بشكل كامل. الواجهة الأمامية أكثرها شاشة وتجي بدائرة صغيرة في منتصف تحتوي على كاميرا الأمامية. وأذكركم أنه سامسونج تسمي هالنوع من الشاشات الانفينيتي أو ديسبلاي. الجوال سميك 9.5 ملم، تعتبر سماكة عالية، ولكن مع بطارية 7000 ملي أمبير أموره طيبة. وزنه 218 جرام، والمعالج معالج سامسونج الإكسينوس 9825، ودقة التصنيع 7 نانومتر، والمعالج الرسومي مالي جي 76. وفي اختبار الجيك بنش 5 هالجهاز عطى 300 نقطة في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة عطى 1150 نقطة. وقدامكم مقارنة بينه وبين هواتف أخرى في نفس هالفئة. في تجربة لعبة PUBG اشتغلت بسلاسة جيدة إلى جيدة جدا في الإعدادات العالية، وبرضه مع تفعيل ال HDR على هالجهاز وعلى هالسعر، بل أيضا مع بطارية 7000 ملي أمبير اللي حتعطي أداء جدا كويس، والشحن 25 واط. وبحسب التجارب البطارية نفسها تعطي استخدام يوم كامل وأحيانا إلى يوم ونصف، وهذا بسبب الحجم الكبير. الشاشة 6.7 إنش بدقة الفول اتش دي بلس، وهي سوبر أموليد بلس، تيجي بأبعاد 20:9، وبرضه تعطي 16 مليون لون. ومن ناحية التردد فالشاشة بتردد 60 هرتز، ويعتبر منطقي على هالفئة بالذات مع هالسعر. الجالكسي M62 يجي ب4 كاميرات خلفية تقريبا نفس كاميرات الM51، وعلى فكرة الM51 موجود على القناة الفيديو حقه. لو تكلمنا على الكاميرات اللي هنا، الأساسية 64، الثانية عريضة جدا 12، الثالثة 5 ميجا بكسل هي للماكرو، الرابعة 5 ميجا بكسل، والكاميرا الأمامية 32 ميجا بكسل. كل جوالات هالفيديو 32 ميجا بكسل الكاميرا الأمامية. ناخذ سيلفي فيهم كلهم؟
هذه الفروقات ما بين الثلاث. أروح لتجربة التصوير التفصيلية. ففي العدسة الأساسية يقدم تفاصيل جيدة مع سحب إضاءة مرض. معالجة الألوان مختلفة، أحيانا باردة وأحيانا حارة، ولكن في الأغلب الظروف تميل للبرود. في الزاوية العريضة جدا العدسة تعطي رؤية 123 درجة بتفاصيل مرضية وألوان مشبعة وأغمق. الجوال يدعم التقريب باستخدام العدسة الأساسية إلى 10 مرات، ولكن باستخدام السوفت وير البرامج، وهنا الجودة بتقل شوي لأنه تقريب رقم. في تصوير البورتريه الأداء مرضي وتختلف النتائج بحسب الظروف. مجملا يعتبر ممتاز على الفئة السعرية. يدعم تصوير الفيديو بدقة ال 4K و30 إطار في الثانية، ويقدم جودة جيدة ومرضية مع اهتزاز بسيط. وبرضه يدعم ميزة السوبر ستيدي اللي تقدم ثبات أفضل في الحركة، لكن يصور بدقة أقل وهي ال 1080p و30 إطار في الثانية. في تصوير الكاميرا الأمامية يقدم نتائج وتفاصيل جيدة وتؤدي الغرض، وأحيانا يوجد تنعيم خفيف على البشرة. وفي البورتريه يقدم صورة جميلة، ولكن العزل بين الجيد والمقبول ويعتمد على ظروف التصوير. وشفتوا مقارنة، وخلنا نجيب لكم إياها مرة ثانية، ما بين الثلاث أجهزة اللي طلعت معاكم بهالفيديو. واتكلم على ال M62 وال A72 وأكيد الأوبو رينو 5 برو 5G. الذاكرة العشوائية لل M62 هي 8 جيجا، والسعة التخزينية 128 جيجا، ويدعم شريحتين وكرت مايكرو SD. النظام التشغيلي هو الأندرويد 11 بواجهة ال One UI 3.1، غنية عن التعريف، سهلة، كويسة في الاستخدام، تدعم تطبيقات جوجل بالكامل. الجوال يدعم البلوتوث 5 والواي فاي بالتردد الثنائي، أيضا يدعم تقنية NFC، يمتلك مستشعر البصمة مدمج في زر التشغيل، وبعد التجربة يقدم استجابة عالية وسريعة. الصندوق يجي فيه الشاحن السريع، كيبل الشحن، سماعات للأذن. السعر أذكر أنه 1399 ريال وقت ما سويت هالفيديو، والعملات الأخرى موجودة أمامكم. من ناحية الإيجابيات فالأداء مرضي جدا. من ناحية الكاميرات بطارية ال7000 تخلي الاستخدام يوم بالراحة، ترجعنا الأيام نوكيا والبطارية اللي تكمل معاكم اليوم. وأيضا أداء الألعاب جيد جدا على قدرة المعالج اللي موجودة هنا. أما الأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل، فجودة التصنيع حقت المواد ما هي بمرة رايقة، والجهة الخلفية بصراحة يعني لقيت أن التصميم شوي قديم. أتوقع أنه هواوي أسبق لهذا التصميم، وبرضه أنه ما جاء دعم ال 5G على هالجهاز، وأتوقع لو جاء ال 5G بيدخل بسعر زيادة 200 ريال، فكأننا نتكلم على ال A52. وقبل ما أختم لازم أذكركم بهواوي كيف كانت مسوية ربكة في هذه الفئة السعرية. النوفا عندهم يوم كان يطلع كان يجيب منافسة عالية. أتمنى دعم جوجل يرجع الهواوي عشان ترجع المنافسة بسقف عالي، وما نشوف اللاعب الوحيد على فئة الأسعار المتوسطة يكون الشاومي والباقيين قاعدين عادي يضبطوا أمورهم. لأنه في هالفيديو أوبو كان أعلى أداء، آخر الخصائص، أقوى الخصائص، حتى لو شفنا الواي فاي وشفنا البلوتوث كل شيء أفضل شيء. ولكن يبغى لكم أنتم تقيموا احتياجاتكم وتعرفوا الأفضل لكم، وهالثلاث أجهزة أحد الخيارات، والباقي كثير أجهزة موجودة في القناة. نهاية الفيديو كل فيديو. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله.